منك هيك تعبانين وسرنة؟ ما في شي مام، عندي garde الليلة لعبكرة. قومي اعملي ركوة نجار تهدي الليل كله. This is the real coffee, not like yours. شو مفكرين قهوة يلي انتم بتعملوها؟ I love you mom. اوه صبين لها فنجان قهوة تنعرف نحكي مع البنت. كيفك حبيبي؟ Hi dad. عملت فحوصات دم بدي فرجيك اياهم. باب كيف بدي اشوفهم هيك على ال screen؟ بعت لي اياهم فاكس بس توصل على ال office. فاكس؟ هلا ببعث لك اياها واتساب تكي. Wow باب واتساب. فاكس. كل فحوصاتك بجننوا مثل ابن 30. زغري لي اياه بعد، وغير شيء انا مش قادرة اهديه. وين في لبناني في نجار.